البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وفي صحه جيده. في هذا الفصل هذا كنعرفوا بلا بزاف ديال الناس كيمرضوا بالبرد، كتجيهم الكحبه، كيجيهم نزلات ديال البرد. انا اليوم غادي نعطيكم واحد الوصفه يعني اللي سهله واقتصاديه، كتقضي على الرابو، على الكحبه الديكيه او الكحه الديكيه اللي كلشي تقريبا ماكسيموم كيعانيو منها، انا من بينهم. نبداو بهاد الوصفه هذه. غنحتاجوا اولا كاس ديال الحليب، غادي نفيدوا الكاس ديال الحليب ومن بعد غادي نرجع لكم باش تعرفوا يعني باقي المكونات. من الاحسن تتبعوا الفيديو حتى الاخر باش تمشيو في الزيتاب، باش ما تغلطوا في حتى شي مكون، وان شاء الله تجيب معكم نتيجه. انا كبيت الحليب هنايا، دابا نديرو فوق البوطه حتى يقرب يجيب الغليه، وعاد ندير عليه المكونات الباقيين. ها هو درنا الحليب ديالنا فوق البوطه كيتبخ، من بعد ما غادي يجيب الغليه نرجع لكم. من بعد ما جاب الغليه غادي نضيف ليه معلقه صغيره ديال الخرقوم، صغيره ما عمرش بزاف، هانتوما كيف كتشوفوا، خرقوم او الكركم. وغادي نضيف ليه قرنفل، 4 ديال العويدات ديال القرنفل او المسمار، كاين كيقول لك قرنفل، كاين كيقول لك المسمار. ها هو دابا نخليكم التوعيه ديالو. ها هو 4 حبات قرنفل، غادي نضيفهم ونرجع للبوطه واحد شويه، غير نحرك شويه ونرجع لكم. ها هو فوق البوطه نحركو شويه. الناس واللي ما مريضش يديروها وقايه، يعني اللي مريض يدير هاد الوصفه ويداومها سيمانه تعطيك نتيجه، واللي ما مريضش يعني يقدر يديرها مره وقايه للنفس ديالو. صافي دابا غادي نطفيو عليه شويه، غادي نطفيو عليه النار. طفينا عليه، من بعد ما طفينا عليه غادي نحركو مزيان. اللي بغى يصفر دوك القرنفلات اللي درنا يحيدهم ماشي مشكل، اللي ما بغاش يعني يكبهم ولكن ما ياكلهمش غادي يصفيهم ملي يكون كيشرب. انا كنبغي باش يزيدوا يتركزوا في الحليب اكثر، غادي نخليهم زوينه البنات. هذه الوصفه كنتمنى انكم تجربوها، راكم ما غاديش تندموا ان شاء الله. هاد الوصفه هذه كيفاش غادي تستعملوها؟ غادي تستعملوها كل نهار لمده سيمانه، غادي يبان معكم الفرق ان شاء الله باذن الله. غادي تشربوها قبل النوم، يعني ملي تبغيو تنعسوا غادي تشربوها وعاد تنعسوا، وان شاء الله يشافي الجميع والله يكون مع الجميع ان شاء الله. واللي ما شاركتش في القناه ديالي تدعمني بالاشتراك وتضغط على الجرس باش يوصلها جديد. شكرا بزاف على المتابعه، تهلاو لي في راسكم، سلامه.